تحياتي. النهارده هكلمكم عن برفانين جمال جدا، ولكن قبل ما نتكلم على البرفانات نفسها عايزين نتكلم عن الشركه او المصدر للبرفانات دي، شركه ريمي ماركيز او الشركه بتاعه الحاج ريمي منصور. الحاج ريمي منصور كان شغال في تسويق والمبيعات لانجل طبعا وبرفانات تيري ماكلر، وعمل فيها شغل كويس جدا وخلاص اختلط بسوق البرفانات. عمل 3 شركات للبرفانات وابتدى يشتغل لان هو كان في فرنسا، ففي قلب سوق البرفانات وسوق العطور. الشركات دي اللي كانت بتصدر، لو حد سني او اكبر مني هيفتكر برفان اسمه الباسو. البرفان ده كان جميل جدا وكان رخيص، كان برفان اقتصادي وكان حلو جدا وباع مبيعات جبارة. وطبعا كلنا عارفين برفان سيجار، وكلنا عارفين برفان ديور، وكلنا عارفين برفان لوماني. حتى برفانات لوماني قريبة جدا في التركيبة العطرية والإحساس والاتجاه بتاع البرفانين اللي قدامنا النهاردة، في حين ان برفانات لوماني في منها تشكيلة كبيرة جدا، ولكن البرفانات المشهورة من لوماني رايحة في الناحية دي خالص. النهاردة هستعرض معاكم برفانين من أشهر البرفانات الموجودة في السوق المصري، وهو شركة ريمي ماركيز قصده تماما إنها تعمل انتشار وتعمل قوة كبيرة جدا في المبيعات وفي التسويق. برفان ريمي من ريمي ماركيز وبرفان شيلز من ريمي ماركيز برضو. البرفانين دول برفانين مبيعاتهم قوية جدا، في شركات كتير جدا وناس كتير جدا راحوا نفذوا نفس الشكل ونفس العلبة ونفس الغطا ونفس كل حاجة وقربوا من الريحة جدا جدا، ولكن طبعا شتان الفرق ما بين المضروب والأوريجينال. البرفان ده ليه طبعا وكيل في مصر كبير ومشهور جدا، ولكن برضو بيخش مصر من بره الوكيل. البرفان ده هتلاقوا زي ما انتم شايفين كده في فتح علبته، اذا كان ريمي او شيلز. البرفان زي ما انتم شايفين هو ده البرفان الاوريجينال بتاع ريمي. يضاف عليه ان اللي داخل مصر عن طريق الوكيل هتلاقوا مكتوب عليه اسم الوكيل في الارضيه او القاعده بتاعه العلبه الصاج اللي هي محتويه البرفان جواها. وكويس طبعا جدا ان البرفانات دي محطوطه في علبه صاج عشان ما تتكسرش، ده الاكثر حمايه يعني. نبدا نجرب ريمي ونقول اخباره ايه. ده برفان ريمي، العلبه زي ما انتم شايفين بتيجي الغطا زي ما انتم شايفين كده بسلسله قويه، والاوتومايزر اهو، ونجربه هنا. البرفان مش محتاج تحطه على مناخيرك عشان تشمه، هو البرفان خلاص وصل. برفان قوي جدا، تابلي منعش خشبي، برفان ريمي. وهتلاقوا في حاجه مشتركه بين الاثنين هنتكلم عنها باستفاضه بعد دقايق. البرفان ده انا مش محتاج اشمه ولكن هنشمه. السلام. برفان ريمي ده اصدر سنه 2000، برفان اروماتيك حار تابلي عشبي خشبي. مقدمه العطر بتتكون من البرغموت والجريب فروت والليمون والنعناع، يعني انتعاشه قويه جدا مع سنه حراره. اما قلب العطر فبيتكون من ابره الراعي والقرفه وجوز الطيب، والقاعده بتاعته قاعده قويه لانها بتتكون من قاعده خشبيه، وهي خشب الارز وخشب الصندل وخشب الصندل، وخلينا مركزين على خشب الصندل والمسك والعنبر. كده البرفان اكتمل، ولكن الملاحظات اللي باينه فيه النعناع، الريحان، وخشب الصندل وجوز الطيب، دول مشتركين ما بين هنا وما بين هنا. خلينا نشم شيلز من ريمي ماركيز ونقول اخباره ايه. حطوا الناحيه الثانيه. السلام، السلام، قوي جدا جدا.
البرفان ده يصنف على انه تابلي منعش وظاهر فيه الحمضيات، ولكن في اشتراك ما بين العطرين. عطر اروماتيك فوجير للرجال، وهنتكلم عن مكوناته ونوتاته. افتتاحية العطر من الجريب فروت والمندرين اللي هو اليوسفي يعني، والتفاح. اما قلب العطر فمن الريحان والخزامي. الريحان. اما قاعدة العطر فبتتكون من خشب الصندل وجوز طيب وطحلب البلوط. جوز الطيب، ريحان، وخشب الصندل دول مشتركين هنا وهنا وظاهرين تماما، ولكن باقي النوتات هي اللي عامله فرق بين البرفان ده وبين البرفان ده. قوي جدا، تشيلز، منعش جدا، ريمي. تقديري بقى بالنسبه للبرفانين دول، اولا البرفانات دي برفانات مش غاليه اول ما نزلت، بس الكلام ده كان من زمن كبير. اول ما نزلت كانت البرفانات دي برفانات رخيصه خالص، وده كان مقصود من البيت بتاعها، لان كان البرفان ده انا كنت ببيعه بحوالي 80 جنيه. البرفانات دي عملنا فيها شغل كتير جدا وبعنا منها الحمد لله كميات كبيره جدا. برفان كان ب 80 جنيه، النهارده ب 600 جنيه، فرق كبير جدا جدا في السعر، ولكن البرفانات دي تستحق. برفانات اقتصاديه وثباتها وفوحانها قوي جدا. طبعا الاثنين فواحين فواحان فوق المتوسط، ولكن الثبات الاكتر بيروح لريميه، ويجي بعديه في الثبات المتوسط تشيلز، في حين ان تشيلز ريحته اقوى شويه ولكن ثباتها اقل من ريميه. البرفانات دي ما ينفعش تشتريها وانت مغمض، لازم تشتري البرفان ده وانت مجربه. ليه؟ لان في ناس انا اعرفهم معرفه شخصيه صعب جدا انهم يستقبلوا حد او يشموا حد حاطط البرفان ده. في حاجه في مكونات البرفان دي هم مش بيقبلوها ومش عارفين هي ايه. الظاهر بتاثر على حاجه في الاتزان عندهم. فانا نصيحتي ان انت تجرب البرفان ده، ولو عجبك اشتريه على طول، لان البرفانات دي مهمه جدا انها تكون موجوده عندك، لانها برفانات اقتصاديه سعرها مش غالي، تقدر تمشي بيها الحال وتبقى حاطط برفان اوريجينال من شركه محترمه ودار محترمه. الدار ديت في فرنسا، وقصده خالص ان هي تعمل لك برفان كويس جدا وبسعر مناسب جدا عشان تنول اكتر انتشار ممكن. اللي وصل معايا لحد هنا في الفيديو يعمل لايك ويعمل سبسكرايب، علشان الحاجات دي بتسعدني. واللي انا عايز اقوله لكم في اخر الفيديو ان البرفانات دي جميله جدا. اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم، وتحياتي.